أن المواطنين هنا في مدرسة التابعين كانوا يؤدون صلاة الفجر، وكالعادة هذه مدرسة تحوي عدد كبير من المواطنين النازحين الذين للأسف ليس لهم مأوى ولجأوا إلى هذا المكان. الاحتلال الإسرائيلي وأثناء تأديتهم لصلاة الفجر هنا في هذا المكان جماعة قام باستهدافهم بشكل مباشر بصاروخ حربي أدى إلى استشهاد جل من كان في هذا المكان. نتحدث عن 90 إلى 100 شهيد في هذه المجزرة حتى هذه اللحظة. جثامينهم قد قطعت، جثامين قد تهالكت، جثامين قد بترت بشكل كامل. الطواقم تعجز حقيقة من تكوين جثة كاملة في هذا المكان. المشهد صعب جدا ومشهد مأساوي، وكأنه يذكرنا بالحرب على قطاع غزة في أيامها الأولى.